السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التلاميذ أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله اللي غادي نتكلموا فيه على الكور الأول ديال بروميي سيمستر ديال هاد السنة إن شاء الله. Donc on va voir quelques matériaux utilisés dans la vie quotidienne. بعض المواد المستعملة في الحياة اليومية. Premièrement, on va voir la distinction entre objets et matériaux. يعني كيفاش نفرقوا ما بين جسم اللي هو اوبجي وماده كذلك اللي هي ماتيريو. دوزيامون سي لا كلاسيفيكاسيون دي ماتيريو سولون لور بروبريتي، يعني كيفاش كنقول كلاسيفيكاسيون هي من طبيعه الحال التصنيف. غادي نصنف المواد المستعمله في الحياه اليوميه على حساب الخصائص ديالها لي بروبريتي. Troisièmement et dernièrement, c'est l'identification de quelques matériaux de même famille. يعني كيفاش نميز ما بين مواد من نفس الصنف. Par exemple, les métaux اللي هما le fer, l'aluminium, le zinc, le cuivre, etc. appartiennent à la même famille. كيفاش غنفرق مثلا ما بين le fer et le zinc. Donc c'est ça ce qu'on va voir. Mais s'il vous plaît, n'oubliez pas de partager la vidéo avec vos camarades. ما تنساوش لايك ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، لأنه كاين تلاميذ في حاجة ماسة لهاد الفيديوهات. وما تنساوش كذلك تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد إن شاء الله. Première partie c'est la distinction entre objets et matériaux. الفرق ما بين جسم ومادة. Quelle est la différence entre les deux? Prenons ces exemples. Comme vous voyez, on a une fenêtre, un verre et un bidon. Donc la fenêtre, le verre et le bidon. La question qui se pose, qu'est-ce qu'on utilise pour fabriquer la fenêtre par exemple? كنقدر نستعمل مثلا لو فير، كاين الزجاج، هذا هو اللي كنصنعوا به مثلا النافذه. دوزيامون سي l'aluminium، on peut utiliser l'aluminium، le fer اللي هو الحديد، وكذلك le bois etc. اذا هنايا خدمت لو فير، l'aluminium، le fer. Qu'est-ce qu'on utilise pour fabriquer le verre؟ باش غادي نصنع مثلا هذا الكأس، نقدر نستعمل لو فير اللي هو الزجاج او لا البلاستيك. Et dernièrement, on utilise le plastique pour fabriquer un bidon. D'accord. Il est que la fenêtre, le verre, le bidon représente quoi? Il représente des objets. Il y a la différence entre l'objet et le matériau. Ce sont des objets. أجسام كنخدموا بها في الحياة اليومية. Mais qu'est-ce qu'on utilise pour fabriquer ces objets? On utilise ce qu'on appelle les matériaux اللي هما المواد. هاد المواد كنصنعوا بها هاد الأجسام. Donc هادو sont des matériaux. إذا قلت لك شنو الفرق ما بين الماتيريو و l'objet? Tout simplement on utilise un matériau pour fabriquer un objet. كنستعمل مادة باش كنصنع جسم، ولكن ما نقدرش نقول العكس. D'accord? Comme définition d'un matériau, c'est toute matière employée à la fabrication des objets. أي مادة كنستعملوها باش كنصنعوا واحد الجسم كتسمى matériau en français. D'accord? Par exemple, on a le papier، الورق. أي مادة كنصنعوا بها مثلا الدفتر اللي هو جسم. Le bois، الخشب، مادة كنصنعوا بها مثلا لا طابل اللي هي جسم. Les métaux, généralement, sont des matériaux aussi. Les métaux, ce sont des matériaux conducteurs au courant électrique. واحد مجموعة من المواد كتوصل لي التيار الكهربائي. Comme quoi, le fer, l'aluminium, le zinc, plomb, etc. sont des métaux. L'acier, هو الفولاذ. الفولاذ كيكون très dur، صلب، كنصنعوا به القنطرات. Donc l'acier c'est un matériau. مثلا هذيك لو بون اللي كنصنعوها به راه غتكون ان اوبجي. لو بلاستيك اوسي ها هو ماتيريو كنصنع به لو فير، ان اوبجي. البيدون تا هو ان اوبجي. ان اوبجي peut être fabriqué à partir d'un ou plusieurs matériaux. هنا قال لي راه جسم كيقدر يكون مصنوع من ماده وحده او لا مجموعه من المواد. مزيان، مثلا لا شيز، كرسي، on utilise le fer et aussi le bois. par exemple غنستعمل جوج المواد اللي هما الحديد والخشب باش صنعت هذيك لا شيز. لا شيز c'est un objet
le fer et le bois sont des matériaux. Par exemple, on a ici une table. C'est un objet. مناش مصنوعة تقول لي من le fer, le bois. Une voiture اللي هي السيارة جسم من طبيعة الحال مصنوعة مناش. غنلقى الألومنيوم، غنلقى لو فير، غادي نلقى مثلا الكاوتشو، غادي نلقى لو فير اللي هو الزجاج. داكوغ، يعني مجموعة من المواد كتصنع ليا هاد الجسم اللي هي لا فواتور. ان ستيلو فابريكي اون بلاستيك اللي هو بطبيعة الحال فيه مجموعة من الأنواع وغادي نهضروا عليهم في البارتي اللي جايه من بعد. دونك ستيلو كنلقى فيه واحد مجموعة الأنواع ديال البلاستيك، كنلقى لونكر اللي هو، كنلقى كذلك واحد البارتي بسيطة من الكويفر. اون مونتر هي الساعة مكانة بطبيعة الحال غنلقى فيها الزجاج، غنلقى مثلا لو فير، غادي نلقى الكوير اللي هو الجلد etc. اون كانيت. داكوغ. Donc on a ici des exemples de quelques objets. Et un matériau peut être utilisé pour fabriquer différents objets. طول بالنا شنو قال لي ان ماتيريو، ماده راه نقدر نستعملها ونصنع منها جوج ديال الاجسام مختلفه. تقول لي مثلا نقول لك غير البلاستيك. البلاستيك الا خديته نقدر نصنع به كاس ان فيغ، ونقدر نصنع به بيدون. اذا ماتيريو وحده صنعت بها دو زوبجي ديفيرون. Et comme remarque ici, s'il vous plaît, واحد الحاجة مهمة هنا هي هاد لوبجي دائما كتكون عنده فونكسيون ديوزاج، كتكون عنده وظيفة ديال الاستعمال محددة، وظيفة محددة وعقلوا عليها مزيان. لوبجي ا اون فونكسيون ديوزاج، يعني مثلا الا قلت لك الزجاج ها هي ماتيريو، ولو فيغ الكأس يعني جسم. مجرد ما قلت لك كأس يعني غيمشي في بالك بلي راه عنده وظيفه اننا كنستعملوه للشرب، ولكن ملي قلت لك غير الزجاج واش كنشربوا فيه بطبيعه الحال ما كتحددش الوظيفه ديالو. اذا الكأس عنده واحد الفونكسيون ديوزاج، شنو هي اننا تنشربوا فيه. ولكن الا قلت لك غير الزجاج انايا ما حددش، ما يمكنش لك تحدد الوظيفه. اذا الزجاج ماتيريو، لو فيغ ان اوبجي. On passe à la deuxième partie qui concerne la classification. La classification تصنيف ديال لي ماتيريو selon leurs propriétés على حساب الخصائص ديالها. Les matériaux peuvent être classés en trois grandes familles. هاد ثلاثة ديال المجموعات اللي غنصنفوا ليها هاد المواد ما نمشيوش بعيد، غندخلوا غير لا كويزين. لا كويزين غنلقاو فيها ثلاثة الأصناف. دونك premièrement on a لو فيغ، غتلقى مواد من الزجاج، اي الكيسان ايتترا. دوزيامون لو بلاستيك، البلاستيك غتلقى واحد المجموعه ديال الاواني بلاستيكيه. اي تروازيامون لي ميتو اللي هي الحديد، الالومنيوم، الزنك، لينوكس، الكويفر ايتترا. ناخذ واحد الطابلو نحاولوا نكلاسيو هاد لي 3 familles. Donc on a la famille et on a les propriétés qu'on utilise pour classer ces trois familles. Donc on va voir premièrement la conduction électrique. واحد البروبريتي كيتميزوا بها لي ميتو معروفة هي la conduction électrique، التوصيل الكهربائي. Le verre c'est un isolant. واش الزجاج كيوصل ليا الكورون électrique؟ Non. Le plastique aussi c'est un isolant, mais les métaux sont des bons conducteurs. الفلزات لي ميتو راه هما مواد موصله للتيار الكهربائي، وهادشي باش كيتميزوا. دوزيامون سي لا كوندكسيون تيرميك، عندي التوصيل الحراري منه. لو فيغ c'est un isolant, le plastique c'est un isolant, les métaux sont des bons conducteurs. اي باش نفهموا هذه اكثر، مثلا الا خديت غير واحد الابريق فيه شيء ساخن، شيء ساخن، الى خوينا الشيء مثلا في الكأس، غادي تقدر تقيس الكأس واخا فيه الشيء ساخن، ولكن ما تقدرش تقيس هذاك الابريق وهو فيه الشيء الساخن. علاش؟ لان هذاك الابريق مصنوع من لينوكس، واحد الماتيير انوكسيدابل اللي كتعطيني كتوصل ليا الحراره اكثر اليد ديالي مقارنه مع لو فيغ ولا البلاستيك. دونك جينيرالمون اون دي لو فيغ
le plastique sont des isolants thermiquement, tandis que les métaux sont des bons conducteurs. Troisièmement, on a la résistance au choc, يعني مقاومة الصدمات. هاكاك الزجاج واش قابل للصدمات أو كيقاوم الصدمات؟ نو، غير كتقيسيه بشي حاجة كيقدر ينكسر. دونك on dit cassable. لو بلاستيك on dit fragile et flexible. هذا في واحد النوع كينكسر بسهولة، ولكن أغلبية ديال لي ماتيريو بلاستيك كتكون فراجيل اي فليكسيبل، يعني كتلتوي وكتكون رطبة. لي ميتو اي لي ميتو سون ريزيستون، هادو كيقاوموا من طبيعة الحال الصدمات. عارفين الحديد، الالومنيوم، الزنك، النحاس، راه من طبيعة الحال سون دي ريزيستون. Quatrièmement, c'est la réaction avec l'air. La réaction avec l'air يعني التفاعل مع ماذا؟ مع الهواء، بالضبط الديوكسيجين. Le verre réagit avec l'air. Tu vas me dire non, ne réagit pas. الزجاج راه واخا تحط واحد القنينه مثلا من الزجاج لمده 10-20 سنه غتبقى كيف ما هي، ما غاداش تاثر بثنائي الاكسجين. لو بلاستيك aussi ne réagit pas. وهنايا فرقوا ما بين جوج الحوايج، راه ما كنهضرش على البلاستيك في التربه، البلاستيك في الهواء. البلاستيك في التربه اي كيتاثر واحد من بعد من طبيعه الحال واحد العدد ديال السنوات، ولكن الا حطيت البلاستيك في الهواء راه ما كيتاثرش بصفه نهائيه. لي ميتو réagissent avec l'air. وهذا هو نقطة الضعف ديال لي ميتو. شنو هي هاد نقطة الضعف؟ هي انهم كيتفاعلوا مع الهواء. لي ميتو réagissent avec l'air et avec le dioxygène principalement. D'accord? Donc, ce sont des propriétés qu'on utilise pour distinguer, pour classer bien sûr les trois familles des matériaux généralement. ما كاينش غير هاد لي بروبريتي، كاينين بزاف، حنا اكتفينا فقط بهاد 4 ديال لي بروبريتي. À la troisième partie qui concerne l'identification de quelques matériaux de même famille. دابا غادي ناخذ مثلا غير لي ميتو، وغادي نحاولوا ناخذ واحد المجموعه منهم ونفرقوا ما بين هذوك les métaux. Donc, on va prendre dans ce tableau 4 métaux. Le premier métal, c'est le fer, le plus utilisé. الحديد كنستعملوه بزاف. Deuxièmement, c'est le cuivre, النحاس. Troisièmement, l'aluminium. Et quatrièmement, c'est le zinc. هادو هما اللي كنخدموا بهم بزاف. Les propriétés. Concernant les propriétés qu'on utilise pour identifier ces métaux, on va voir premièrement la couleur. هنايا كاين واحد الميتال عنده واحد الكولور خاصة كتختلف على جميع هذوك لي ميتال الاخرين. شنو هو الكويفر. إلا une couleur rouge brique، عنده واحد اللون احمر اجوري، وكاين واحد النوع اخر كيكون اللون عنده اصفر. Le fer, l'aluminium, le zinc ont une couleur qui est grise. اذا كلهم عندهم واحد الكولور grise. يعني باش كنفرق وباش كنديستانغي الكويفر تقول لي لا كولور كي rouge brique. دابا باقي لو فير، l'aluminium et le zinc عندهم كلهم كولور غريز. شنو غادي ندير؟ عنده دوزيام بروبريتي. مثلا غير لو فير، لو فير معروف كنستعمل غير المغناطيس. الا جذبوا المغناطيس اي لو فير، ما جذبوش المغناطيس ماشي فير. دونك اون دي اون ا لا بروبريتي مانيتيك، الخاصيه المغناطيسيه كنستعملوا فيها المغناطيس. لو فير اي اتيري بار ليمون، اللي هو المغناطيس. ليمون هو المغناطيس. دونك المغناطيس كيجذب الحديد فقط. Le cuivre, non. Attirer l'aluminium, non. Le zinc, non. Troisièmement, c'est la température de fusion. La température de fusion, درجة حرارة الانصهار. Il y a la température à laquelle, bien sûr, la matière généralement se transforme de l'état solide à l'état liquide. هي درجة الحرارة اللي كتحول فيها المادة من الحالة الصلبة للسائلة. Le fer à 1535 degrés Celsius هذا كيتحول من solide liquide. Le cuivre
1083 degrés Celsius. L'aluminium 660. Le zinc 420. يعني إلا كنتي مثلا في واحد الفرن وحاولتي تأدي الانصهار لا فيوزيون دان ميتال ورديتي البال لا طومبيراتور درجة الحرارة وصلت 660 بان لك باللي كيبدا كيتحول هذاك الميتال من سوليد ليكيد غتقول هذا راه الالومنيوم. الا وصلت مثلا درجة الحرارة حتى ل 1535 عاد بدا تيتحول هذاك الميتال من solide liquide, le fer, d'accord? Donc on utilise la température de fusion pour identifier un métal. Dernièrement, c'est la masse volumique. La masse volumique, comme définition, c'est quoi? La masse volumique symbolisée par ρ qui est égal à M sur V. Il y a la formule de la masse volumique. هي كتساعدني أنني identifier واحد الميتال. Comment? Premièrement, chaque métal a une valeur de la masse volumique. كل عنصر من هذه العناصر عنده واحد la masse volumique خاصة به. Par exemple, le fer est égal à 7,87 grammes par centimètre cube. أشنو كتعني؟ كل سنتيمتر كوب من الحديد راه لا ماس ديالها شحال؟ 7.87. الكويفر 8,96, l'aluminium 2,7, le zinc on a 7,13. هادو هما les valeurs des masses volumiques de ces métaux. غتقول لي واه كيفاش غنعتمد انا على لا ماس فوليميك باش غادي نعرف بلي هذاك هو لو فير لو كيف ولا لا؟ المهم هاد لي فالور راها ما كتبدلش، كاين استثناءات تبدل فيها ولكن على العموم ما كتبدلش بالنسبه لهاد لي ميتو في ليطا سوليد. حتى كيتحولوا ليطا ليكيد عاد كتبدل نسبيا بواحد النسبه ضعيفه. عندي مثلا واحد القطعه من واحد الميطال ما عرفتش واش زنك واش الومنيوم واش كويفر واش فير. الكويفر معروف غير من اللور ديالو، كيبقاو ليا هاد ثلاثه اللي فيهم مشكل لانهم كيتشابهوا. ما عرفتش مثلا واش حديد ولا زنك ولا الومنيوم. اشنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هذيك المورسو وغادي نحدد لا ماس ديالها ام هادي في لا بالونس الميزان، نسجل لا. غادي ناخذ كذلك الفوليوم، نحدد الفوليوم ديال هذاك المورسو ديال الميطال، ومن بعد غادي نقسم لا ماس على الفوليوم. ملي غادي نقسم لا ماس على الفوليوم غادي نشوف لا فالور اوبتوني. عطاني مثلا 2,7. دونك 2,7 سي لا ماس فوليوميك دو l'aluminium. دونك هاد الميطال هو الالومنيوم. اذا هذه هي الطريقه باش كنعرف واحد الميطال en utilisant quoi? Bien sûr on utilise la masse volumique. La deuxième partie concerne l'identification de quelques matériaux plastiques. يعني غادي نميزو ما بين مواد بلاستيكية. Donc généralement le plastique on l'utilise souvent dans notre vie quotidienne. كنخدمو به بشكل كبير في حياتنا اليومية. عنده أضرار من طبيعة الحال لكن ما قدرناش نتفاداو الاستعمال ديالو في حياتنا اليومية. Mais si vous remarquez bien s'il vous plaît, on trouve que les matériaux plastiques généralement portent des indications. Comme vous voyez ici, il y a un chiffre entouré par des flèches et une abréviation. كاين واحد الرقم اللي بكل بساطه كيمثل لي النوع ديال البلاستيك، وهذوك لي فليش كتعني باللي الماتيريو بلاستيك اي ريسيكلابل يعني قابل اعاده التدوير. هذه حيدناها لينا. بقات لي لابريفياسيون بي او تي سينيفي كوا؟ غنقول لك بكل بساطه سي لو نون دو ماتيريو بلاستيك، هو الاسم ديال هاد النوع البلاستيكي. الانواع ديال كاينين تقريبا 7 او اكثر. On va prendre tout simplement 4 matériaux plastiques. Par exemple, PET signifie quoi? هذيك PET اشنو كتعني؟ représente le nom قلنا الاسم. اشنو هو الاسم؟ هو البولي ايثيلين تريفتالات. اذا فيما تشوف PET عرف راه هذاك الماتيريو بلاستيك راه هو البولي ايثيلين تريفتالات. هاد التريفتالات هي لا ماتيير توكسيك. هذه هي الماده السامه اللي كتاثر بالضبط على الصحه ديال الانسان، وهذا هو أخطر
الانواع البلاستيكيه من بين هاد الاربعه اللي غنتكلموا عليهم هنا. دوزيام تيب دو ماتيريو بلاستيك celui qui porte l'abréviation PVC. كنلقى كذلك البي في سي. شنو كتعني؟ غنقول هي البوليكلورير دو فينيل. اذا كاين بي سي في، ولكن هنا خدمنا بهاد لابريفياسيون يعني بالاصل ديالها الانجليزي. دونك بي في سي سي لو بوليكلورير دو فينيل، هو نوع ثاني من البلاستيك. troisièmement c'est le PS. الPS هو البوليستيرين النوع الثالث. والنوع الرابع هو البي بي اللي هي البولي بروبيلان. اذا هادو 4 ديال الانواع البلاستيكيه من اصل 7 او اكثر اللي غنخدموا بهم. مي لا كيسيون كي سو بوز كومون بوتون ايدونتيفيي كيلكو ماتيريو بلاستيك؟ كيفاش كنقدر نميز ما بين هاد الانواع البلاستيكيه الا ما كانش هذاك النوع بلاستيكي مسجل عليه شي ابريفياسيون من هادو؟ حيت كاينين اواني مثلا ما فيها حتى شي حاجه، ما فيها حتى شي ابريفياسيون. اشنو غادي ندير باش نعرف اش من نوع بلاستيكي؟ واش بي او تي، بي في سي، ولا بي اس، ولا بي بي؟ دونك اون فا بروندر دي تيست. هاد لي تيست هما اللي داروهم من قبل وعرفوا بهم كيفاش يقدروا يميزوا واحد الماتيريو بلاستيك على لي زوتر. ناخذ 3 بيشير، 3 ديال الاواني. في هاد البيشير الاول اون لو دوس، الماء العذب الطبيعي اللي كنشربو. دوزيامون لو سالي ساتوري، ماء مالح مشبع. قلت ماء مالح وزتها ساتوري، يعني غدوب فيه واحد لا كونتيتي كبيره ديال الملح حتى تبان لك الملح بقات في هذاك القعر ديال الاناء. troisièmement c'est l'eau bouillante، يعني ماء ساخن. طيب خداو 4 ديال القطع، دونك 4 مورسو دو سي ماتيريو بلاستيك. كل نوع من هادو خداو منه قطعه، وخدينا هادوك لي 4 مورسو ودرناهم في لو douce. ملي غادي نوضعهم في l'eau douce, on va voir que 3 matériaux plastiques émergent dans l'eau douce, mais le 4e non, il flotte sur l'eau douce. يعني كاين واحد النوع بلاستيكي كيبقى فوق الماء العذب. اشنو هو هذا النوع بلاستيكي؟ هو اللي غادي نشوفو من بعد في الريزولت. هاد الثلاثه اللي هبطوا كاملين في الماء غادي نحولهم للدوزيام تيست، حيت ما نقدرش نفرق بيناتهم، كلهم هبطوا. اذا غندوزهم للدوزيام تيست لو سالي ساتوري. Donc comme vous voyez, il y a 2 matériaux plastiques émergent dans l'eau salée saturée et l'autre non. اذا بقى واحد النوع كذلك فوق الماء المالح المشبع. غنعرفوا اشنو هو. بقاو لي جوج كندوزهم للتروازيام تيست مباشرة من كنوضعهم في الماء الساخن. وهذه معروفة على البلاستيك انه كيديفورما ملي كيوصل للماء سخون. اذا كتشوفوا واحد ديفورما والاخر لا ما ديفورماش هكاك. اذا في الريزولطا اللي لقاو ديال هاد لي تيست تبعوا معايا مزيان هنا، ومطلوب منكم تحفظوا هاد لي تيب ماتيريو بلاستيك par ordre. عندي PET PVC PS PP. إذا قلت PET PVC PS PP بالترتيب. وهاد لي تيست كذلك on a premièrement l'eau douce, deuxièmement l'eau salée saturée et troisièmement l'eau bouillante. تا هما بالترتيب. وغادي نعرف مباشرة كيفاش نخدم بهاد لي دوني من بعد في لي زيكزارسيس. Concernant le matériau plastique qui flotte sur l'eau douce, غادي نمشي غنلقاه هو الاخير سي لو بي بي مباشره. هذه في لي تيست هادو في ليكسبيريونس اللي درنا والريزولطا اللي لقينا بلي بي بي هو اللي كيبقى فوق الماء العذب هذا. لكن هاد لي 3 زوتر نو نو نو. شنو كيديروا؟ bien sûr il émerge dans l'eau douce كيهبطوا في الماء العذب. دابا ندوز دوزيام تيست. اذا هذا عرفتو البي بي باش كنعرفوا بهاد
لو دوس، il flotte sur l'eau douce. اذا مبقاش كيهمني دابا بي بي. ندوز هاد لي 3 زوتر. كيفاش غنفرق بيناتهم؟ اذا غنمشي لو صالي ساتوري، فينا هو اللي كيبقى الفوق؟ هو كذلك هاد الاخير فيهم اللي هو البي اس. دابا في الاول قلنا الاخير هو بي بي، دابا الاخير هو بي اس. لكن بي في سي و بي او تي نو نو، حتى هما كيهبطوا في لو صالي ساتوري. هنايا راه كاين ساتوري. troisièmement le test de l'eau bouillante. اذا غندوز لو بويونت، ما بقاش دابا كيهمني البي اس ولا البي بي. هنايا في لو بويونت celui qui se déforme راه هو البي او تي. ما قلتش هو الاخر فيهم ما بين بي او تي و بي في سي، غنقول هو الاول. غادي نقلب هنايا هاد القضيه. اذا بي او تي se déforme dans l'eau bouillante tandis que PVC non. اذا لا حاولتوا تحفظوا هاد الطابلو بالطريقه ديالكم وانا حاولت نبسط لكم الامور غيكون اسهل. كاين انواع اخرى ديال البلاستيك تقدروا تدرسوها، هي واحد نوع اخر ديال البي او، هذا كيبقى استثناء. داكوغ. On va voir aussi dans quel domaine on utilise ces 4 matériaux plastiques. شنو هما المجالات اللي كنخدموا فيهم بهاد لي 4 matériaux plastiques؟ باغ اكزومبل لي بوتي، وهاد لي تيب اللي عندكم هنايا ديال الاواني المنزليه راه كلهم كيكونوا مصنوعين بي او تي، هما اللي كتكون فيهم تريفطالات بزاف. لذلك حاولوا ما امكن ان مثلا هاد لي بوتايدو، هاد القنينات ديال الماء راه كاين اللي كتستعمل غير مره واحده، حنا كنحاولوا نستعملوها مره وكنخويوها وكنعاودوا ثاني نخدموا بها مره ثانيه. هذا خطا، علاش؟ راه فيها التريفطالات، مجرد ما كتستعملها مره ثانيه وثالثه كتنتقل ديك التريفطالات للماء وبالتالي كنشربوا. البي في سي كنلقى لي تويو ولي بيدون سون فابريكي اون بي في سي. البي اس هادوك المواد ديال اليوغورت كنديروهم في واحد المواد من البي اس بوليستيرين. البي بي كتكون واحد المواد بلاستيكيه صلبه شويه مقارنه مع البي اس والبي في سي وكذلك البي او تي. داكوغ. كيبقاو لي تيست كوم رومارك. عندي جوج ديال لي تيست اخرين كنعرف بهم البي اس بالضبط والبي في سي. جي دي البي اس والبي في سي. premièrement البوليستيرين اللي هو البي اس se dissout dans l'acétone. هاد البي راه كيدوب في واحد الماده كتسمى لاسيتون. هاد لاسيتون سي اون ماتيير اورغانيك ليكيد، واحد الماده عضويه سائله. الا درتي فيها واحد الماتيريو بلاستيك وداب عارفين راه هو البي اس، الا ما دابش راه شي نوع من هذوك الانواع اللي شفنا. Deuxièmement, la combustion du polychlorure de vinyle PVC produit une flamme verte. yes. هذاك البوليكلوريد دو فينيل بي في سي راه ملي تنحرقوه كيعطينا واحد الفلام فيرت، واحد اللهب اخضر. غتقول لي علاش بالضبط؟ حيت فيه الكلور سائل، قلنا بوليكلورور. الكلور كيتميز بواحد الكولور ديالو خضر، داكشي علاش تيعطيني واحد الفلام فيرت pendant la combustion. D'accord. إذا وصلنا لنهاية هذا الفيديو كنتمنى نكون وصلت لكم ولو القليل من المعلومات. شكرا على التتبع ديالكم، إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.